هلو يا حلوين، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. فيديو اليوم راح اشارككم بيه عن روتيني. هنا اول شي من قعدت الصبح فرشت اسناني، رتبت هيك بصورة سريعة، بعدين امشط شعري وشوية رياضة نص ساعة نشاط، بعدين فطور لذيذ. وهنا بديت اشيل شراشف واغسلهن. كل اسبوع انا ابدل، يعني مو شرط، مرات اسبوعين حسب. هنا أنا غسلت الصحيات وجلف، استعملت هنا التايت والكلور، واللي عنده تحسس اكيد كلش يأثر بيه. هنا أنا بديت ارتب، طبعا تشوفون هاي الهوسة كنت خل اغيرها، وهيجي هاي الفكرة كلش حلو وسهلة وتصير الأصباغ قدام عيني. وهسه هنا أنا رتبت الثلاجة وخليت الكريمات وحد والأدوية والصوص والخل عزلتهن. هسه نخلي دهن للشعر، بعدين ورا التنظيف خليت بخور وصوت قرآن. وهسه هنا مثل ما تشوفون الغرفة شلون رتبتها وعطرتها، صارت كلش حلوة ومرتبة. وفرشت الشراشف بعد ما نشفن. وهسه نجي لفقرة الغداء. طبعا ما اوصف لكم الطعم، مقلوبة تجنن تجنن. اليوم هم اشارككم بالوصفة، هنا اخويا ما تحمل. وهسه هنا طبعا اني استخدم هذا الشامبو ومرطب بعد الحمام وعناية. وهنا أنا راح اسوي قهوة، هاي هنا العصر كان مرات ice coffee مرات قهوة بس. وهذا كتاب كلش حلو عن اللياقة البدنية، بشرح كلش هواي عليهم، هم انزله لكم اذا تحبون. طبعا اكتبوا لي بالتعليقات. وهنا صار عندي وقت فراغ وسويت اعمال يدوية من شيش عندي وخيط حياكة، صار كلش حلو وترتيب بهذا الشكل. هنا فيتامينات شوي على شبس. وهيك نكون خلصنا الفيديو وياكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك. مع السلامة.